السلام عليكم يا احلى ناس، يا احلى متبعين ديالي. اليوم كيف ما شفتوا دايرة واحد طاجين الحوت، وبغيت نشاركو مع المتبعات ديالي. قلت علاش لا ما نشاركوش مع المتبعات ديالي. كيف ما شفتوا انا ما تنكثرش الاقامة، يعني داكشي صحي، ما تنكثرش الاقامة. شوية الابزار، شوية التحميره، شوية الكركم، شوية ماشي بزاف، شوي جوج فرعات، جوج فصوص الثومه، ودرت الربيع، شوية معدنوس. علاش هادشي ما تنكثرش فيه الاقامة؟ وانا كاع الطياب ديالي ما بقيتش نكثر فيه الاقامة، يعني تنحس براسي رانا تناكل في الحوت. الا كثرت الاقامة تيجيب لي الله راه تناكل في الاقامة بوحدها، داكشي spécial وداكشي. ودرت فلفله حمراء وفلفله خضراء ومطيشه، صافي هادشي اللي درت. هانتوما قلت ندير مع la sauce. هذا هو الحوت اللي مشيت جبته من المرسى ديك السيمانة، سي ديك الجمعة اللي فاتت جبته. والله الا عرفتو شحال جبت، شي 20 اورو ما شاء الله، فيها بزاف. كل مرة تندير شي حاجة، كل مرة سمعتوني غسلته بالخل وداك الشيء، ايوا صافي نشفتو درتو في ال congélateur. انا كل مرة تنجبد منه، ودابا مع ما بقيت لحت والو، مع 4 ايام هادي ولا مع 3 ايام والله ما عقلت. المهم قلت علاش ما ندير واحد الفيديو ونشاركو مع المتبعات ديالي. ها هي كيف ما شفتوا، المهم ندردر مليح بكل شيء، انا معاكم صافي نشعل عليه. سمعتوني خلاتها يوميات حسنه طفل شعل البوطه سد البوطه، هذه لا وراسي. يلا هانا فانا معكم الخواتات ديالي. وشوية زيت الزيتون، زيت زيتون، زيت العود هو اللي تندير، ما تندير الزيت الرومي باش تيجي يا سلام ما شاء الله. انا عاد غنديرو، تسناوني انا راجع معكم ما تزابيوش. ايوا صافي، ونخليها نقص عليها، نهبط عليها النار صافي، نخليها شو شحال غيهز ليا الطياب ما فمشتش. المهم راه ما شاء الله. ونص دنجاله درت ليا انا، سمعتوني اختي، حيت الدنجال تا هو زوين، تا هو زوين المهم للريجيم وداك الشيء. عرفتي يجي زوين. انا شحال من هاد المرة درت واش 3 السيمانات، ولكن ماشي بهذا النوع ديال الحوت الاخرى، ديك الدورادة ديك الصغيرة مع الجته حتى هي درتها في طاجين الطين. صافي هو درتي هي هذيك الدجاجة شفتو. ايوا صافي الحوت تا هو كيما جبدتو ديك الساعة درت عليه شوية د الاقامة وحكيت عليه ديك الثومه صافي. انا ما شديتوش عمرتو ديك الاقامة اللي على بالكم النيت، لا. المهم باش بقات تبدا تاكل وراه حوت تاكل فيه ماشي شي حاجة اخرى. المهم ها هو فاش يطيب حنا مع الناس ديالنا. هانتوما الخواتات ديالي، بغيت نصاوب شوية شلاضه مع داك الطويجين الحوت اللي رانا دايرة تيطيب. ها هو كاسي طابيه، راه خاصني غادي نطفي عليه صافي. وانا غنصاوب شلاضه غندير فيها الخس كيف تشوفوا، الطوماطي، شوية د البصله صافي. المهم في هاد الساعة راه انا باقا ما هودتش نتقدى، هادشي عاد ديال اللي كنت نقضي، حيت نهار السبت ديما تنتقدى من السيمانة للسيمانه، يعني داكشي اللي كاين في الدار تنتشاركو. هذا هو اليوم اللي كاين في الدار نتشاركو مع بعضياتنا. ايوا تنتغداو عاد نهودو نتقداو. يا قلت لكم تنتغداو عاد نهبطو نتقداو. سي انا دايرة الطاجين، نزار دايرة ليه الروز، تيعجبو واحد الروز هذا. المهم هو تيدير ولدي الخناسي وداك الشيء. ها نتوما، ها هو داك الروز، يا تسنى نوريكم. هو يحماق على هذا الشيء هذا. ها هو. قلت علاش لا ما نشاركش معايا المتابعين. دايرة ليه شي حاجة في ال plancha تطيب. المهم لا ما نقدرش، لا علاقة باش نبينوها، عادي داك الشيء. ايوا صافي الخواتات ديالي، هذا المهم الغدا ديالنا ديال السبت. ايوا قلت علاش لا ما نشاركش معايا الغديوه مع المتابعات ديالي. ايوا ها الشلاضه، ها هي، انا غنقطع واحدة نشاركها معكم الخواتات ديالي. ها هي الشلايضه ديالي كملتها كيف تشوفوا. مع كاين عندي واحد صاحبتي كتا هي تجيب وليداتها وليداتي انا باش نتغداو مجموعين. والتحيه لكم كاملين المتابعين ديالنا، وما تنساوناش ب j'aime والاشتراك. هذه غير الخص العادي، مطيشه، البيض مسلوق، درت فيها طروسوس تاع الليمون وصافي، وخيزو محكوك. سي ما قلت لكمش خيزو محكوك، ها هي جات فنه، يا سلام. رشيتها بشوية د المليحه، شوية د زيت العود، عي شوية ماشي بزاف. سي والله الا تلف. خيزو محكوك، مطيشه، شوية د البصله، شوية ما كثرتهاش، البيض مسلوق. وقلت علاش لا ما نشاركش مع الناس ديالي المتبعين ديالي العزاز الغاليين هاد الغديوه البسيطة ديال الريجيم. وطفيت على الطاجين ديالي الناس ديالي، ها هو جاي، يا سلام. والله الا داك الحوت فنن فنن، ما نعاودش لكم. غدا كامل رخيص، ما يكونش طالع حتى بواحد 600 ريال ولا ما واصلاش مع داك الحوت اللي راه. المهم راه عاودت لكم اللي جبت ديك السبت، non الجمعه، سي الجمعة جبتو من المرسى. والله الا هذا هو الاخر ديالو كملتو. وان شاء الله لا بقى العمر نمشي نهار 2 ولا 3 نجيبو. يعني 20 اورو تتجيب فيه ما شاء الله بزاف. اما لا دخلتي الميركادونا راه 20 اورو كاع ما تجيب لك. وهذا باش عجبني fresco، واحد الحوت زويون ما فيش كاع، انتم ما فيش، راكم عارفين، وما فيش كاع العظم ابدا، ما كاينش فيه. وجدت انا منقي وكلشي من عندهم مصوبوه لقيت تما، انا خديته ونقي عطيته الناس اللي تينقيو تما، جبتو منقي معاود مصاوب. ايوا وقلت السيمانة الجاية تاني نمشي انا وواحد صاحبتي حتى هي بعد وليداتها وداك الشيء، قلنا نمشيو نجيبو ديك 20 اورو تتنقيه تجيبيه منقي من تما صافي، هنا عاد تتعاوديه بالغسيل وداك الشيء اللي تيدار ديك الساعة راه تيدار، واللي ما تيدارش تيبقى مليوح في ال congélateur تاني حتى تحتاجوه وتهزوه. والله ومع شحال انا ما كنت مشيت للمرسى، راه دايزه عليا سنين وماني انا باقي لك راه شي 16 عام ولا اكثر. اما في الاول كنا تنمشيو لها صافي، الخدمة والوليدات يقراو كلشي، وزيد من هنا زيد من هنا، يعني بنادم ما صايبش حتى الوقت. تهلاو ليا في روسكم ونبغيكم تابعونا يا احلى ناس، واللي ما مشتركش يشترك. عندنا المتبعين ديالنا العزاز الغاليين، هانتوما نتمنى لكم تانا الصحة والراحة، ونتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير يا احلى ناس ديالنا، ونتمنى لكم التوفيق. يلا تهلاو ليا في روسكم الخوت ديالي.